شلونك عيني؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله خير، شلون امورك؟ شو اخبارك؟ شو بعد ما شفتك؟ لا شفت الايجار ولا جيتني بعد. بالحكيميه قبل اسبوع اجرت من الشقة، قلت لي متزوج جديد، صار اسبوع من متزوج. وين انت؟ وين انت؟ وين انت؟ شو تضحك عمي؟ تعطيني مقدم؟ شنو مقدم؟ مال الايجار. انت متزوج جديد جيتني. لا مو انا. لا انت، انا واكل عرسك، شو السالفة؟ مو انا، ما مزوج. قبل اسبوع انت متزوج وجيتني الشقة واخذت مني الشقة. لا حجي مو انا. عمي انت شنو على احوال انا؟ بعد ما جيتك هسه حتى قسم من الايجار. اجاني قبل اسبوع قال لي انا متزوج جديد، خذ من عندي شقه ايجار، ولا شفته بعد ولا اخذ الايجار. لا مو ذول، غير زوجه. عم انت شنو اعطيتني 150 وبقى 350. شنو اللي بيد؟ اعطيني الايجار. وين الايجار؟ خل اروح. تعال ايش فيك؟ وين الايجار؟ ايش فيك؟ انت مو متزوج جديد يا عمي. هاي جاري بعدين. يا يستحي يقول قبل اسبوع تزوج. انت بس تريد تعرس ما تدفع ايجار؟ انا هي مرة واحدة. تعرست ونم اعطيني ايجار. وين كنت؟ شلون؟ لا اشوف هيك واشوف هيك. انا؟ هيك ياهو. شو السالفة؟ والله طيب اخذت حتى اعطيتني 150 مقدم، تعال منه اعطيت 150 مقدم وبعد 350. يا شيخ انا هي مرة واحدة. هي مرة واحدة. هي مرة واحدة. لا متزوج انت مرة ثانية، انت ما تريد تقول؟ تعطيني فلوس وروح. يا فلوس. فلوس 350 مال. اصل على محمد يا فلوس. والله العظيم. تعال منا على العالم، تعال. شو هذا شنو؟ تعال منا عالم، ايش فيك؟ خد تعبر العالم، تعال. هذا يا حكيمية شنو انت خطه تعال اقول لك، تعال اقول لك شو فيك؟ العالم خد تعبر. خطه بالعالم. اعطيني 350 فليسات خل اروح. يلا بالله. ها؟ صل على محمد يا حكيمية. عم الصلاة والسلام على محمد وآل محمد. يلا. خالد انت تخاف؟ انت تخاف ما تقول متزوج اثنين؟ متزوج اثنين؟ ايه؟ هذا هي وحده. وشختك هاي بالحكيمية؟ يا حكيمية. طيب فلسطين. يلا بالله. اياد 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 اياد. صح تخوفني بياد انت؟ جيب فلوس. يا فلوس يا حكيمية، شنو متزوج اثنين؟ يلا تعال تعال تعال، يقول متزوج اثنين. انت مو متزوج، شو تخاف تقول متزوج؟ هذا متزوج، شنو متزوج؟ هذا شنو متزوج؟ والله العظيم. انا شايفك، عارفك. لا عارفك وقاعدين بالحكيمية، حطيت 350. يلا بينا. هذا 300 ماشيني. 350 ما جاء الشقة مال مرتك الجديدة هسه ما يا مرة يا مرة. تقول لا. هذا يا مرة يا مرة. هسه انت شنو تخاف تقول متزوج اثنين؟ اذا مو قد ليش تتزوج؟ يلا بالله خاله خاف مين اخاف؟ ابويا ما متزوج، ما متزوج اثنين. ما متزوج اثنين. خاف من مرت مين انا؟ هي مرة واحدة عندي. لا اثنين عندك. خالد مشبه بواحد. لا ما مشبه انت. كاميرا خذ عم الشقة. تعال شوف الكاميرا. حبينا الشقة وياك نضحك خلاص فترة فراغ. كاميرا خفية عمي، كاميرا خفية. كاميرا خفية عمي، على كيف يعني. الشقة وياك. ادعمنا بالاشتراك في صفحة MKITV للأفلام الكوميدية، بالإعجاب، بالتعليقات. بدعمكم نستمر.